السلام عليكم. بغيت نبارطاجي معكم واحد القضية جد خطيرة جدا في التعليم العمومي في المغرب، وبالضبط في مدينة الدار البيضاء. غادي نبارطاجي معكم الدفتر ديال ولدي، cinquième année، شعبه علمي، فرنسي، جاب تبارك الله 19 في التسعه. دابا هو في ال cinquième année، يعني تلميذ مجتهد، ماشي غادي نظلموه ولا نقولوا شي حاجه. الكتابة ديالو تعطيكم الخبار، دفتر نقي منظم. هذه الجهة ديال الدروس، ياك؟ هذه الجهة ديال الدروس ها هي، كتب حتى سالات الجهة ديال الدروس كامله، حتى دخلنا نشوفوا التمارين، les exercices من بداية السنه. اليوم 8 ابريل، شوفوا معايا التمارين اللي خدم معاهم هادو من بداية السنة حتى اليوم 8 ابريل 2025، يعني نهاية السنة على الابواب. صافي، هادشي اللي خدم معاهم التمارين الاستاذ. وهنايا كمل الدروس، لان صافي الجهة ديال الدروس عمارت، وبدا كيكمل في جهة التمارين، حيت التمارين صافي عارف ما غاديش يخدم معاهم نهائيا، هما اللي خدموا التمارين بداية السنه. الاستاذ مي كيدخل، وربي الشاهد ماشي غادي نكذبوا عليه، مي كيدخل الاستاذ الحصة ديالو كيشبر ال PC، كيعمل لهم projecteur، وكيبقاو يكتبوا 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 التلامذ في الدروس حتى كتسالى الحصه، وهو شبر ال PC والتليفون، ما عرفتش كيعمل، واش عنده شي خدمة اخرى ولا ما كيشرحش نهائيا، مجرد كتابه الدروس. كيجي يعمل لهم امتحان كانهم قراو. ما عرفتش انا فين غادي نعطي الراس، مع من غادي نهضر. ولدي ضايع. انا كان عندي في ال privé الابتدائي ديالو كامل، الحمد لله ما جبرت حتى شي مشكل في ال privé، حتى جيت للدولة اللي عاملين كانوا بلبلة العام اللي فات، عملوا اضراب، عملوا اضرابات وعملوا روينه، خصهم الزيادة في الاجر ديالهم. انا ما كنعممش، الاشارة من بعض الاساسي. دابا هاد الاستاذ انا شنو غادي نعمل معاه؟ ولدي ضاع. دابا صافي فكرت، كنتسنى غير العام يتسالى باش نرجعوا ال privé ديالو، باش ولدي يضمن المستقبل ديالو.